السلام عليكم شباب، ايه الاخبار؟ عاملين ايه؟ معاك اخوكم محمود الهيتي. الساعه دلوقتي 10 بالليل. انا بكره شغال ان شاء الله. قبل ما اخش انام قلت اعبي الاكل بتاعي. انا طالما انا الجدول بتاعي بقعد يومين اجازه في البيت، فما بعبيش الاسبوع كله. الاول لما كنت بشتغل 5 ايام في الاسبوع شغل عادي مثلا الصبح او بالليل، كنت بعبي الاسبوع كله بحيث ان انا ايه قبل الشغل ما بقاش ايه ورايا وقت ان انا احط في العلب والحاجات ديت. بس عاده انا حطيتهم في حاجات كبيره، في علب كبيره، وحطيتهم في التلاجة عادي. الليله قبل ما اشتغل لازم اعبي الحاجات ديت، مش هستنى تاني يوم الصبح، ان انا لو استنيت تاني يوم الصبح وقمت متاخر او اي حاجه هكسل. فلازم لازم لازم تحضر نفسك نفسيا وتحضر اكلك الليله اللي قبليها، بحيث انت لما تصحى من النوم ما تقولش لا انا بقى لسه هعبي الاكل لسه هعمل. لا، جهز اكلك كلهم اهو، حطيت كل حاجه، حتى البروتين المفروض اللي هاخده حطيته في اكياس، بحيث ان انا ما كسلش ولا مش هاخد العلبه كلها. طب احطها فين؟ لا، عندي الوجبات كلها حطيتها في علب وجهزتها كلها، وطبعا كله ماشي على الدايت المكتوب لي من الكابتن بتاعي اللي اتبعت لي. اول يومين زي ما اتفقنا انا ماشي عليهم الكربوهيدرات قليله، وبعد كده تالت يوم الكربوهيدرات عاليه، وبعد كده مفيش كربوهيدرات خالص في يوم، وبعد كده اتنين كمان كربوهيدرات قليله، وبعد كده كرب عالي. فهو ماشي بنظام 4 ايام لو كارب وكربوهيدرات قليله، ويومين ما فيش كربوهيدرات خالص. فالوجبات طبعا كلها بالميزان لازم تتحسب. في ناس ما بتحبش تحسب اكلها، بس هو ده الطريقه الوحيده اللي انت هتحدد بيها السعرات الحراريه اللي انت هتاكلها. فما تكسلش، اشتري ميزان واشتري علب وخد الاكل معاك. انا عن نفس الشغل عندي فيه تلاجة، فباخد الاكل معايا وبحطهم في التلاجة. الناس بقى اللي ما عندهاش تلاجة ممكن تشتري العلب اللي هي اللانش بوكس ديت، اللي بيبقى فيها اللي بتحط فيها تلج جنب الاكل معاك. او ممكن تشوف مثلا في حد جنبك من الشغل مش عارف ايه عنده تلاجة، المحل اللي جنبك، حاجات زي ديت تحط الاكل هناك. بس لازم لازم تحضر اكلك، لازم لازم تحسبه عشان توصل للهدف اللي انت محتاجه. مش عايز اطول عليكم، وانا خلاص كده خلصت. هحط الحاجات كلها في التلاجة، وبرده ممكن اخدها في كيسه عادي جدا، مش شرط اخدها في لانش بوكس. فبلاش حكايه ان انت تتكسف، لا ممكن احطها في كيسه. عبيت كل حاجه، وان شاء الله ايه مع بعض مكملين. يلا، سلام عليكم شباب.